هداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب. أنا أولكم ما شفته إلا مرة. كنت في مكة ومريت على سوق وإذا في مكتوب محل بيع الأحجار الكريمة، فتذكرت الآية بدي أدخل عليه. رجال جالس تكي ومعه واحد، قلت له عندك ياقوت ومرجان؟ فإنه يطالع فيه كذا وإنه يمسحني من رأسي إلى قدمي. قلت لا تمسحني، ترى والله لاني بشتري ولا شيء، بس سمعت الله يقول إن الحورية في الجنة مثل الياقوت والمرجان، وأنا ما شفته، ممكن توريني إياه بس ولا أخذ شيء منه. قال لي ما دام هذا غرضك ابشر. وإنه يقوم وافتح بابا وراه وادخل في غرفة ثانية، وإني أسمعه يفتح صندوق تجوري، يوم طبق به وفتح به كذا حركته تدل على أنه كبير، وإنه يجيب لي منديل وافتحه. قال هذا ياقوت. طالعت فيه والله أيها الإخوة أنه من جماله وبريكه ولمعانه إنه يكاد يخطف البصر. قلت هذا هنا كيف ذا قدي قدامي تمشي في الجنة؟ من يبغى هذا الحرمة منكم؟ قولوا كلنا إن شاء الله. طيب وثمنها إيش؟ مهرها إيش؟ ترك البغايا، ترك المكالمات، ترك المعاكسات، مسح الجوالات، عدم الدخول في المواقع الخبيثة، خلك نظيف. هذه الجنة ما يدخلها واحد وسخ، الوسخ في دار ثانية. أما النظيف فالله يكافئه على نظافته كأنهن الياقوت والمرجان. ثم قال بعدها وكأن واحد يقول يا ربي والله نعيم عظيم، كيف؟ قال هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ هؤلاء يحسنوا فكيف لا يحسن الله إليهم؟ أفواه تشرب من وحي الرحمن، وربك يمنحها